المزرعة الغامضة. نتمنى ان شاء الله هاد القصة تنال الاعجاب ديالكم، واللي باقي جديد معنا في القناة ادعوه الى الاشتراك. ولا عجبتكم هاد القصة ما تبخلوش علينا بزير لايك، وما تقولش اللايك ديالي ما غادي يدير حتى حاجة، بالعكس اللايك ديالك واللايك ديال الاخر والاخر غادي يوليو الاعجاب بزاف، والفيديو غيظهر لكثير من الناس. وما تنساوناش من التعليقات ديالكم حيت كتهمنا بزاف باش نعرفوا واش المنتوج في المستوى، ولا ما كانش في المستوى نطوروا منه حتى يرضيكم. في المهنة ديال الشرطة كاين بعض المهام اللي كتكون صعيبة، وخاص الضابط ولا المحقق يوصل للحقيقة. في الأول كيكون صعيب، ولكن مع الممارسة المهنة واكتساب مهارات الشرطي أو المحقق كيقدر يوصل للحقيقة بشكل أسهل أحسن من الأول. والجرائم ما كتكونش عندها نوع واحد ولا شكل واحد، جرائم بزاف لا تعد ولا تحصى، وليس لها شكل أو سلوك معين. ومثلا بعض القصص عن السفاحين اللي كتسمعوا بهم كاين منهم اللي كتكون حقيقية، ومنها هادي اللي غادي نحكيو اليوم، واللي كنوصيكم به انكم تلبسوا السماعات وتعيشوا مع القصة وتمشيو لمكان هادئ. في داك النهار وانا جالس في قسم الشرطة، وكنت كنراقب الطريق الوطنية رقم 35، وكانوا معي الأصدقاء أو الزملاء ديال العمل ديالي، وكانوا خرجوا كاملين، كانوا هما 3 وأنا الرابع ديالهم. خرجوا على أساس أنهم غادي يرجعوا، وفاتت الفترة ديال نص ساعة وحتى واحد ما جا، وحتى اللاسلكي اللي بيناتنا كنتصل بهم وما كيسمعونيش، وحتى أنا ما كنسمعهمش. وانا جالس وكنراقب طريق الوطنية 35، وكانوا الأضواء ديال القسم المراقبة مطفية، وهذا الشيء كيساعدني باش نشوف مزيان. وانا جالس وفجأة كيرن الهاتف ديال القسم، وكانت واحد البنت كتغوت وكتطلب المساعدة. وهاد البنت هادي وصفت لي واحد العنوان، ولكن الوصف ديالها كان غامض. وفجأة انقطع الهاتف وما كملتليش الوصف اللي كان هو انه قالت لي في الطريق 35 هادي اللي نيت كنراقب كاينه واحد المزرعة على بعد نصف ساعة من الطريق. بدون تردد هزيت السلاح ديالي وهزيت اللاسلكي وهزيت المفاتيح ديال السيارة او الدوري ديال الشرطة، ومشيت على اساس نقلب على هاد البنت ونساعدها. مشيت وركبت في السيارة ومشيت مسافات، وكان الجو خالي والبرد، ومشيت حتى بانت لي واحد المزرعة وقلت تكون هي. شوية بقات كطيح الشتا، حتى دخلت لواحد البلاصة الطوموبيل معرفتش شنو وقعلها، تخسرات وقفات. نزلت وكانت المزرعة بعيدة عليا بضع أمتار، خليت الطوموبيل خدامة ومشيت على رجلي وانا حاضر. بعد تقريبا شي 10 متر والطوموبيل سكتات وهي كانت خدامة. ديك الساعة حسيت بشي واحد كيراقبني، مشيت ودقيت في الباب ديال المزرعة بكل هدوء وقلت حنا البوليس، كاين شي مشكل هنا؟ ودقيت الباب، ولكن كان الهدوء. وفجأة مر شي واحد كيجري من مورايا. ديك الساعة تيقنت ان شي واحد مراقبني،
ديك الساعة هو تحل الباب. دخلت وانا خايف وما لقيت حتى واحد، حتى كيبان لي واحد البيت كيشعل منو الضو كيطفى، وداك البيت ما كانش عنده الباب، وكان في الطبقة الثانية من ديك الدار اللي في المزرعة. طلعت خطوات متثاقلة والسلاح كان في يدي. طلعت دخلت لذاك البيت ولقيت جرائم بشعة. لقيت عائلة مكونة من أب وأم وطفل صغير مقتولين بطريقة وحشية. ديك الساعة تخلعت وخرجت وبغيت نمشي باش نبلغ الدولية ويجيو يشوفوا الجرائم اللي واقعين هنا. ديك الساعة مع الخرجة خرجت كنجري، ومنين نزلت لقيت الباب ديال المزرعة مسدود. ديك الساعة تأكدت أن هنايا سفاح قاتل للبشر. حاولت نهرب من واحد الشرجم، هزيت واحد الكرسي كان تما وهرست بيه الشرجم ديال واحد البيت كيطل لبرا، ونقصت باش نخرج من الشرجم حتى كنحس بواحد الموس تغرس لي في رجلي، وواحد البشر كيجرني من اللور، جرني وضربني بشي حاجة على راسي وتغمى عليا. نط لقيت راسي فواحد الكوخ صغير وما عرفت راسي فين، ورجلي كتجري بالدمايات ديال داك الموس اللي كان غرسو فيا داك السفاح. نط بألم وطليت من الشرجم ديال داك الكوخ، وبان لي داك الكوخ حدا واحد النار، وداك النار كان حداه واحد القارب، وداك القارب كان راكب فيه داك السفاح وكيكاد شي حوايج تما. وداك السفاح شفت وجهو على ضوء القمر وبان لي ما غريبش، لان داك السفاح كانوا كيهضروا عليه في الجرائد وكانوا كيقلبوا عليه، ولكن كان ذكي اكثر من اللي كنتصورو، حيت المزارع كان كل مره كيمشي للمزرعه وكل مره كيختفي وما كانش كيخلي الاثر. سالا داك الاغراض اللي كان كيريقلها تما وركب وديما على القارب. انا كنت صحاب لي صافي غادي يمشي بحالو. ساعة القارب كان متوجه للكوخ اللي كنت انا فيه. انا رجعت لبلاصتي ودرت راسي باقي سخفان حتى جا واحد الباب ودخل وبقى كيقرب عندي شوية بشوية حتى قرب عندي مزيان. واحد الخنجة دار على راسي كيسحبني من رجلي ديالي. ديك الساعة انا نط بديت كنتألم كنقولو بعد لي من رجلي، راه مجروحة ما كتشوفهاش، ولكن لا حياة لمن تنادي. جرني وربطني وحطني في القارب وبدا القارب غادي. مشينا مسافات ومسافات ما كنسمع حتى حاجة من غير صوت الماء وصوت القارب. وصلنا لواحد البلاصة وحط القارب جنب الواد. ديك الساعة حيدت ديك الخرشة على راسي وبان لي راسي فين انا. بان لي بحال واحد المطار قديم ديال الطيارات الصغيرة، واحد البرج مراقبة كاين تما بحال هداك المطار وقع فيه الغزو ولا بحال هاد الشكل. المهم طلعني في داك الدرج ديال البرج وربطني تما مع واحد الحديدة ومشى. وداك البرج كان عبارة عن أجهزة ديال داك السفاح كيراقب بها داك المطار وكيراقب بها المزرعة، وكانوا تما كاميرات. بقيت انا جالس تما وكنشوف ديك الكاميرات، وفجأة كيبان لي فواحد المخزن ديال الطائرات شي حاجة كتحرك، وبقيت كنحقق فيه مزيان حتى بانت لي واحد البنت تما مربوطة، وظنيت ان ديك البنت هي اللي عيطت لي في التليفون في القسم ديال الشرطة. حاولت نفك نفسي بشتى الطرق، واخيرا فكيت نفسي من داك الحبل اللي كنت مربوط به. نط ومشيت بخطوات متثاقلة باش ميسمعني حتى واحد، وشفت في الكاميرات وشفت داك السفاح راكب في القارب ومشى في الواد. ومشيت انا كنجري ولقيت داك المخزن وما لقيتش منين ندخل، حتى بان لي واحد السلوم وطلعت فيه
وبان لي واحد الشرجم، ولكن كانت المسافة طويلة باش نهبط. ما كان عندي حتى حل من غير أنني نقز ونقد ديك البنت، حيت هذا هو واجبي المهني. أنا شرطي، واجب عليا نقذ المواطن. نقزت، وديك الجرحة اللي كانت في رجلي زادت ألمتني. وديك البنت قلت لها شوفي متخافيش، أنا جاي نقدك. ديك الساعة فكيت لها الأحبال من الرجل ديالها حتى كنسمعو الباب كيتحل. أنا مشيت تخبيت مور واحد الصناديق كانو تما، وهي دارت راسها باقا مربوطة. ودخل داك السفاح بقا كيشوف يمين ويسار حيت حس بشي حاجة، ولكن سرعان ما ديك البنت ناضت بالزربة وضرباتو المكان الحساس، وطاح وبقا كيتألم. وأنا نضت وضربتو بواحد العمود، ضربتو لكتفو. ديك الساعة هربنا أنا وديك البنت وركبنا في القارب. ديك البنت قالت لي شكرا حيت نقدتيني. قلت لها ماشي مشكل، هذا واجب والحمد لله اللي تنقذنا بجوج. قالت لي واش انت جيتي للمزرعة وجابك هنايا؟ قلت لها واه. قالت لي هادي هي الطريقة ديالو، كيجيب الناس لعند المطار وكيقتلهم. وانا جيت انا والاهل ديالي لديك المزرعة، كريناها باش ندوزو فيها العطلة. ساعة خرجنا هدا من الجنب ووالديا باقيين تما في المزرعة هما وخويا الصغير. يلا باش نقدوهم. انا ملي سمعت والديها تفكرت داك الموقف اللي شفت، انهم كانوا مقتولين في داك البيت، ومبغيتش نقولها لها. وقالت لي شكون انت؟ قلت لها انا شوفي حوايجي، انا شرطي. قالت لي انا هي اللي عيطتلك علاش تعطلتو بزاف. ديك الساعة ضميت راسها عندي وقلت لها انا ما تعطلتش، وحكيت لها ما وقع لي. قلت لها راه جيت وما عرفتش الطريق مزيان والطوموبيل خسرات بيا، وداك الشي اللي خلاني نتعطل شويه. مشيت جلست حداها قلت لها نقول لك واحد الحاجه وما تنفعليش وما تتوتريش. قالت لي قول. قلت لها الوالدين ديالك وخوك راهم مصابين، ما عرفناهمش ميتين ولا حيين، ولكن دابا ما خصكش تنفعلي، خصنا نمشيو نقدوهم. ومشينا ووصلنا. هي كانت عارفه المكان ديال المزرعه حيت هي مدارلاش خنشه فوق راسها، كانت كتشوف كلشي. وصلنا طلعنا المزرعة، وملي شافت الوالدين ديالها وخوها غارقين في الدمايات تحت الركوبات. مشيت لعندها وحطيت يديها في فمها وقلت لها متبكيش، وخلينا نقدو نفوسنا. وسرعان ما بان واحد القبو والناس تحتو كيغوتو. هادوك من ضحايا داك السفاح كانوا غيقتلهم. وملي كنت بغا نهبط للقبو بان السفاح وصل بواحد القارب اخر، وانا واحد الموس كان مغروس في واحد الجثة جبدتو. وديك البنت كان عندها واحد العصا لقاتو تما، واتفقنا باش انه يجي السفاح هي تضربو في رجليه باش يطيح، وانا نغرسلو الموس في عنقو. جا السفاح دخل، حنا كنا مخبيين. دخل هو حاضر، بقا كيشوف هنا وهنا ويدور هنا حتى قرب واحد الدروج، وقال باقي خصنا غير بعض الثواني باش نقضيو عليه. ديك الساعة ديك البنت ضرباتو رجليه اقوى ما عندها، ولكن هو كان صحيح ما حس بوالو. ديك الساعة هو يدور لها وخنقها، وانا جيت بغيت نضربو بداك الموس وشافني بسرعة هو يضربني واحد الضربة حتى طار لي الموس وطحت. ديك الساعة جا عندي بغا يقتلني. ديك الساعة هو يتحن عليا هكا باش يجي يفني، وديك البنت من حسن الحظ ضرباتو لعنقو بالموس وطاح مغشي عليه ومات. انا ما ظنيتوش مات، ولكن ما تحركش وفعلا كان مات. ديك الساعة نط وبغيت نقد دوك الناس اللي كاينين في القبو، ولكن القبو كان عنده واحد الرمز سري. ونسيت ما قلتلكمش انني شفت في الباب ديال المزرعة حرف ان، وملي داني المطار المهجور في واحد الطيارة شفت حرف دي. وفي المخزن اللي كان في عواسة ديال ديك البنت
شفت حرف اي وحاولت نجمع هاد الحروف، عطاوني كلمة باللغة الإنجليزية واللي هي and END ومعناها هو النهاية. وتفكرت هاد الحروف ودرتهم في داك الرمز السري ديال القبو، حيت القبو كان عندو رمز سري. وتحل القبو، هبطت ولقيت تما آلات ديال القتل وديال التعذيب. والفجأة أنني لقيت واحد من دوك الثلاثة اللي كانوا معايا من زملاء العمل، كانوا حتى هما مشدودين تما. سولت داك اللي لقيتو مربوط، قلت له فين مشاو خوتنا الاخرين؟ قال لي قطعهم داك السفاح وعطاهم للكلاب، وانا نجاني الله منه حتى جيتي دابا انت وانقذتيني منه. ولقينا شي اشرطه ديال التعذيب كيفاش كان كيدير لهم، وكان كيهدد الوالدين ديالهم باش يجيبوا الفلوس على اي نقد صاحبي ونقد ديك البنت. ودينا دوك الاشرطه للمخفر ديال الشرطه، وصافي كانت النهايه ديال ديك السفاح. ومن بعد ديك البنت بقيت كنتواصل انا وياها، وكونا علاقه انا وياها، وتزوجنا، ودابا عندنا 2 وليدات. وانا كنحكي لكم القصه ديالي، وكانت هذه نهايه القصه.